السلام عليكم تلاميذ بكالوريا 2026، تلاميذ شعبة التقني رياضي وشعبة الرياضيات. جيتكم تمرين شامل في محور القسمة في زاد. ان شاء الله بعد ما حلينا التمرين الاول، الان نحلوا التمرين الثاني. بسم الله، تبعوا معايا، نبداو ان شاء الله التمرين الثاني. التمرين اثنين، وش كان؟ التمرين اثنين كان عطانا معادلة، قالنا باللي 320 x ناقص 399 y يساوي 1521. السؤال المطلوب الاول واش قال لي؟ قال لي عين الحل الخاص الذي يحقق. وش يحقق؟ ركز معي مليح، وش يحقق؟ قال لي يحقق x صفر يساوي 6 y صفر. الحل الخاص هو x صفر y صفر. كيف نلقاوه خاوتي؟ باش نلقاو الحل الخاص هذايا سهل، عندك تجيب المعادلة تاعك، عاود كتبها، اكتب 320 x ناقص 399 y يساوي 1521، صح؟ دوكا تبعني مليح، تبعني مليح، الله يسجيك. هذه وهادو ما راح تعوضهم. كيف راح تعوضهم شيخ؟ انت عندك هنا، واش عندي؟ عندي انا بلي x صفر شحال يساوي؟ 6 y صفر، تسمى x صفر يساوي 6 خطرات y صفر. انت كي تجي لهنا واش تقول لي؟ تقول لي شيخ هذه نكتبها y صفر، وهذه واش تولي؟ وهذه x صفر دي سميتها، عفوا، هذه سميتها x صفر y صفر. ومن بعد ما تخليهمش، لازم تكتبهم soit x صفر soit y صفر. انا واش نكتبهم؟ شوف شيخ، انت 320 x صفر شحال تساوي؟ تساوي 6 y صفر ناقص 399 y صفر يساوي 1521، صح؟ بعد ما تضرب وتبسط complet، شحال طيح لك؟ راح طيح لك 1521 y صفر، والطرف اللي من هنا راح تلقاه 1521. شيخ كيفاه درت؟ ضربت 360 في 6 ومن بعد تعطيني بال y صفر هنا وهنا، l'équipe تزيد تحسبهم تلقى 1521، ومن الطرف اللي من 1521. دوكا واش عندك؟ عندك y صفر يساوي 1521 على 1521، وال résultat تلقاها واحد. شيخ toujours soit يقول لك x صفر زائد y صفر يساوي صفر، l'essentiel يعطيك شرط باش تلقى الحل الخاص، صح؟ دوكا l'équipe ايجاد واش؟ ايجاد x صفر. باش نلقاو x صفر نعوض ب y صفر. وين نعوضوا ب y صفر؟ نعوضوا ب y صفر في هذه، صح؟ حنا واش عندنا؟ عندنا خاوتي باللي x صفر واش يساوي؟ يساوي 6 y صفر، صح؟ تما واش تولي ال x صفر؟ باش نلقاو ال résultat تاعها هي 6، نضربوها في ال y صفر اللي هي 1، يبقى x صفر تخرج لنا 6، صح؟ لو كان تروح تعوضهم هنا يعطوا لك 1521، تسمى حقوا لك الشرط الاول والشرط ال deuxième. لو كان تقول لي x صفر هو 6 مضروب في y صفر، y صفر هي 1، تسمى 6 في 1 شحال تساوي؟ تساوي ال x صفر 6، تسمى راه محقق الشرط. السؤال اللي موراه واش قال لك؟ قال لك ثم حل المعادلة في زاد. السؤال اللي موراه قال لك هنا ثم حل المعادله. وين المعادله؟ في زاد، في زاد مربع. كيفاش نحلوا المعادلة هذه خاوتي؟ هنا باينه، كي تسمع كلمة حل خاص راح تخدم خاوتي بقوس، تكتب 320 x ناقص 399 y يساوي 1521، وهنا زد تعاود تكتبها، بصح هنا تعوض ب x صفر، c'est bon؟ باش تعوض ب x صفر، صح؟ عفوا، ال x صفر شحال راهي؟ ال x صفر l'équipe راهي، ال y صفر راهي واحد، وال x صفر شحال لقيناها؟ اللي هي 6. تكتب المعادلة خطرتين، خطره تخليها x صفر، تخليها x y، و deuxième تعوضها ب x صفر y صفر. عوضت بالحل الخاص، دوك تقول لي بالطرح طرف لطرف. شيخ ما فهمتهاش هذه، بالطرح طرف لطرف كيفاش؟ شوف، اكتب 320 هنا، دير قوس، ومن بعد هبط ناقص 399، دير قوس، وهنا دير صفر. كي تطرح هذه من هذه تروح، كي تطرح هذه من هذه وهذه من هذه، تكتب هذوما تكتبها كيما راهي، وهذه تكتبها كيما راهي. هنا دوك دير الطرح هذاك، تسمى x واش تنقص له؟ نقص له 6. شفت الطرح وين درتها؟ درتها داخل هذا. دوك هنا عندي y وزيد تنقص لها خاوتي، تنقص لها واحد. OK سهله. دوك هنا واش راح دير؟ راح تخلي 320، راح دير x ناقص 6 هنا، وهنا راح تدي 399 y ناقص واحد. شوف l'équipe سهله. دوك هنا راح يجي قوس. واش راح يجي؟ راح يجي قوس. واش تقول لي؟ تقول لي شوف هنا واش تكتب لي، الكتيبة toujours تعاود. واش تقول لي؟ تقول لي 399 واش يقسم؟ واش يقسم؟ يقسم 320 في x ناقص 6. يقسمها ولا ما يقسمهاش؟ يقسمها. صح، و 399 اولي مع شكون؟ مع 320، صح، اوليا فيما بينهم، تحسب تلقى ال PCD تاعهم يساوي واحد. هنا تقول له عفسه مهمة مهمة جدا، تقول له حسب مبرهنه غوس. شكون المبرهنه تاع غوس؟ غوس واش يقول لك؟ يقول لك اذا 399 يقسم شكون؟ يقسم x ناقص 6. واش حب يقول غوس؟ قال لك الى هذا اللي راه هنا يقسم هذه complet، وهذا وهذا اولين فيما بينهم، تسمى يقسم هذه. متفقين؟ صح. حنا شنو نكتبوا؟ نكتبوا 399 يقسم x ناقص 6، تسمى x ناقص 6 واش تساوي؟ من مضاعفات 399. من مضاعفات 399 نكتبوا هكا 399 k، يبقى ال x نخلوها هنا، 399 k ندوها من هنا، ناقص 6 قدام ليه تولي زائد 6، وهذا هو ال x، صح. دوكا ال deuxième راح نلقاو ايجاد y. شو ايجاد y؟ كيف اخويا؟ سهل. تقول لي نعاودوا نفس الشيء برك، نبداو منه، نقولوا 320 واش يقسم؟ تقول لي يقسم 399 مضروبة في y ناقص 1. هذا يقسم هذا، متفقين؟ يقسم هذا. تقول لي وعدنا عفسه وتقولنا وعدنا 320 عدد و320 اولي مع من؟ مع شكون؟ مع 399، اوليا فيما بينهم. كي يكون اوليا فيما بينهم تسميها 320 يقسم y ناقص واحد. هذه هي غوس، تقول هكا، تقول لك مادام هذا يقسم هذا الزوج وهذا اولي مع هذا، تسمى هذا يقسم هذا، ومادام هذا يقسم هذا في هذا وهذا اولي مع هذا، تسمى هذا يقسم هذا. تسمى نقولوا له عفسه حسب مبرهنه غوس. حسب مبرهنه شكون؟ غوس. فان واش؟ فان شكون؟ فان 320 يقسم شكون؟ يقسم y ناقص واحد، صح. هذه لو كان تكتبها له هنا directement يعطيها لك خطأ. انا كتبتها باش الا كتبتها له في الباك ما يحسبها لكش. لازم تقول له حسب مبرهنة غوس، ولازم تقول له باللي هادو العددين راهم اوليان. ركز معايا مليح. تسمى دوك ال y صاحبي واش تخرج لك؟ شوف، تقول لي بلي 320 شحال يقسم؟ 320 يقسم y ناقص واحد، oui، يقسمها شيخ. تسمى y ناقص واحد مادام هذا يقسمها، تسمى هذه راهي من مضاعفه 320. تسمى كي من مضاعفه 320 نكتبوها هكا. لا لا، كاينه ال y واش تساوي؟ تساوي 320 k ناقص واحد، كي ندوها من تولي زائد واحد، وهذا هو الحل مع k. ال k وين ينتمي؟ ال k وين ينتمي خويا؟ ينتمي لل Z، عدد صحيح، صحيح. وهنا ثاني نقولوا له k ينتمي لل Z. OK l'équipe، دوكا حل المعادله شكون هو؟ الله يسجيك. تقول لي يا شيخ حل المعادلة نجيبوا الحل الاول اللي هو 399 k زائد 6، وهذا يعطينا 320 k زائد 1. هذا هو حل المعادله، هذا هو حل المعادله. خويا، اختي العزيزه، est-ce que كاينه غير الطريقة هذه؟ لا لا، كاينه طريقه واحدة اخرى بالموافقات. بالموافقات، شوف هنا الحل الخاص، soit يعطيك شرط، soit يقول لك تحقق انه حل خاص. اسمعني، par exemple نعطيك نقول لك شكون؟ نقول لك تحقق ان واحد 6 حل للمعادله. واش دير؟ راح تعوض، بعد تلقاها صحيحه، من بعد تستعمل غوس. صاي، هذه هي، ومن بعد تستعمل غوس. c'est pour ça الحل عطاهوني هنا، انت تجبد الحل، الحل الخاص تجبدو، جبد، عفوا، جبدو باستعمال الشرط هذا. وكاينه طريقه واحدة اخرى واللي هي وشنو هي الطريقه؟ يقول لك عين الحل الخاص، ما يعطيك والو، انت تستعمل باستعمال ال PGCD. واش معناتها باستعمال PGCD؟ راك تاع دير، شوف، دير ال PGCD عادي، من بعد تبدا تعكس، تخدم العكس، تلقى حل الخاص. هذيك طريقه قليل وين طيح في البكالوريا، بصح معليش نديروا عليها تمرين. في التمرين الثاني، مازال الثالث، الرابع، صح. بسم الله، نروحوا للسؤال اللي موراه. السؤال اللي موراه واش قال لي؟ السؤال اللي موراه واش قال لي؟ قال لي حلول المعادله، حلول المعادلة التي تحقق الشرط. واش قال لي؟ قال لي حلول المعادلة التي تحقق، واش تحقق؟ واش قال لي تحقق l'équipe؟ دوك نشوف. قال لي حلول المعادلة التي تحقق PGCD x y يساوي d مربع. يا شيخ، انا مولف يعطيني، مولف باش يعطيني، مولف يعطيهاني بال d. هاد الخطرة درناها ب d مربع، صاي. هاد الخطرة درنا ب d مربع. شو واش نديرو؟ تبعني مليح. عندنا PGCD x y، انت ما تشوفش هذه، انساها. ركز معايا مليح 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 مليح. هذه مولف يعطيهاني d، انا هنا عطاهاني d مربع. شو واش ندير؟ انت ما تخزرش فيها كي راهي d مربع ولا d، يعطي لك اي قيمه. انت واش تقول له؟ إيه، تقول له PGCD تاع هذه وهذه يعطيك d مربع. ايه، تسمى d مربع يقسم x و d مربع يقسم y. قال لك d دير d d، صحيح صح. دوكا خاوتي، انايا est-ce que نروح نخدم نخليهم هكا؟ لا لا، تقول لي شيخ نروح نكتب المعادله. تسمى ال x في شحال نضربوا؟ هذا في شحال نضربوا؟ هذا نضربوا في 320. نعاودوا هنا باش برك باش نفهموا مليح، برك باش نفهموا مليح خاوتي، قبل ما نكتبوها complet. تقول لي d مربع هي x وهذه d مربع هي y. تقول لي هنا في شحال نضرب؟ هنا في شحال نضرب؟ تقول لي نضرب في المعادله، هنا واش كاين؟ 320. تسمى هنا نضرب في 320، OK. وهنا كاين ناقص 399، يبقى نضرب في ناقص 399، صح. ومن بعد تقول لي شيخ بالجمع، بالجمع. هيا كي نجمع هذه وهذه واش نلقى؟ تقول لي شيخ نلقى 320 x ناقص 399 y. كاينه ولا لا؟ وصح. وهذه واش تقدر تلخصها لي انت؟ تقول لي باللي هذه هي 1521. تسمى هنا 1521، صح. دوك انت est-ce que تحبس هنا؟ لا لا خويا العزيز، ما تحبسش هنا. وين حبسنا؟ حبسنا l'équipe باللي d مربع على شحال؟ على 1521. شيخ، انا في الباك ما نلقاها هكا، وين يكون عدد؟ لا لا، هذه ما تحصل في الباك، هذه فكرة جديده. هذه هنا راهي فكره، واش بها؟ فكرة جديده، صح. شيخ، لو كان عطاني d على عدد، نقول له d ينتمي الى قواسم العدد هذا. زعما هنا طاحت لي d على 1521، نقول له d من قواسم 1521، وبعد نجبد له liste ونعطي له القواسم تاع 1521. وعدد كيف نلقاو له القواسم؟ باين، نجدروا ونختبروا قابلية القسمه. صحيح صح، مفهوم هاد اللطيف هذه؟ صح. تبع دوكا عندنا هديه بالمربع، d مربع. شيخ، عندنا ب d مربع، كيف نديروا؟ عرفت واش راح ديرها؟ راح نحلل 1521 الى جداء، وش بها؟ عوامل اوليه. كيف نحلوا الى جداء عوامل اوليه؟ سهله، التحليل الى جداء عوامل اوليه كاع تعرفوه. عندنا 1521 تقسم على العدد الاوليه. العدد الاول اللي نقسم عليه 3، كي نقسم على 3 يعطيني 507. ومن بعد نقسم على 3، كي نقسم على 3 واش يعطيني؟ 169. كي نزيد نقسم على 3 ما يقبلش، ما نقسم على 13 يعطيني 13، و13 نزيد نقسمها على 13 وهنا تعطيني واحد. تسمى 1521 واش تساوي؟ تساوي 3 مربع في 13 مربع. درت لها التحليل الى جداء عوامل اوليه، c'est bon. دوكا واش تقول لي؟ واش نقدروا نقولوا هنايا؟ القواسم المربعه الكاملة للعدد، شو تقدر تقول له؟ تقول له القواسم المربعه للعدد شكون؟ 1521 هي. دوك انت وشنو؟ انت كي كتبتها هنايا كانت d مربع، OK، كانت 1521، شو تولي؟ تولي 3 مربع في شحال؟ في 13 مربع، ولا 3 مربع في 13 مربع، صح. دوك انا السلسلة تاع القواسم المربعه وشنو هي؟ وشنو هي القواسم المربعه؟ تقول لي واش تقدر تكون؟ تقدر تكون 1، 3 مربع، 13 مربع، واش ثاني وحده بلي هي 3 مربع في 13 مربع. شوف كيف درتهم هذوما، صح. هنا الاعداد اللي كاينين كاع واش كاين؟ 3 مربع و13 مربع. شيخ، بصح علاه خدمت هذه؟ نخدم في الحالة هذه كي يكون عندي من فوق d مربع. كي يكون d لا لا، كي يكون d نقول له بلي d من القواسم تاع اللي كان لتحتها، زعما par exemple 1521، هنا d نقول له d ينتمي الى قواسم 1521، ونجبد له السلسلة تاع القواسم تاع 1521. نقول لكم كيف تجبدوا السلسلة تاع قواسم في تمرين واحد اخر، صح. دوك عندنا هنا لقينا d مربع، هذا درنا له تحليل الى جداء عوامل اوليه، تحصلنا على هذا. شو واش دير؟ اكتب 3 مربع هنا وحده، واش هنا عندك 13 مربع، اكتب 13 مربع، ومن بعد الواحد نقدر نزيدها من عندي، واحد، واحد تقسم اي عدد، c'est bon، واحد قاسم تاع اي عدد، صح. ومن بعد نزيد نضرب هادو في بعضهم هنا، هادو هم. والواحد تقول لي واحد على ما ضربتوش في هذا؟ تقعد نفسها، صاي. بصح دوكا انا d مربع ما خليش هكا، نكمل. الواحد تعطيني واحد، 3 مربع شحال تعطيني؟ 9، 13 مربع شحال تعطيني؟ 169، وهذه تعطيني 1521. خاوتي، هادو هما d مربع واش يقدر يكون. هذا هو ال d مربع. C'est bon. لو كان نروح نعوض par exemple d مربع واحد، اسمعني، d مربع واحد، واحد est-ce que يقسم 1521؟ يقسموا. لو كان نروح نديرو 9، 9 est-ce que يقسم 1521؟ يقسموا. 169 يقسموا. 1521 يقسم نفسه. صحيح، فهمنا؟ صح. دوك السؤال اللي موراه واش قال لي؟ قال لي دراسه بواقي شكون؟ بواقي العدد شكون؟ العدد 4 n على 7. شوف l'équipe، كيما نعرفوا نديرو تاع البواقي، نديرو باش نديرو الجدول تاع البواقي، نديرو 4 قوة 0 من عندنا، ومن بعد 4 قوة 1، ومن بعد 4 قوة 2، ومن بعد 4 قوة 3، ومن بعد 4 قوة 4. شيخ وين نحبس؟ نبقى ندير ندير ندير، ما نحبس حتى نلقى الدور، حتى نلقى العفسة تتكرر. شيخ دوك هنا واش عندي؟ عندي هنا ندير توافق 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 توافق. هنا واش ندير؟ 7. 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 يعطونا موافقات. لا لا، صح. شيخ هنا واش نكتب؟ هنا العفسة اللي تكتب ديما تكتب بواقي. شيخ وهاد العفسة وين جبتها؟ وقال لك على 7 و4 قوة n، وين جبتها؟ ها لك قال لك 4. اسمع، لو كان قال لي 5 ندير 5، لو كان قال لي 6 ندير 6، وال n يتغير من صفر ونجي طالع. صح. دوك نعمر البواقي. 4 قوة 0 شحال؟ هي 1، الباقي تاعها على 7 1. 4 قوة 1 هي 4، الباقي تاعها 4. 4 مربع، 4 مربع تعطينا 16، الباقي تاعها شحال؟ يعطي لك شحال؟ زوج. donc زوج. 4 قوة 3 يخرج لنا الباقي تاعها ثاني هو 1، و4 أس 4 الباقي تاعها على 7 4. خاوتي هنا ندير القسمة الاقليديه تاعي وندير البواقي. تقدر بآلة حاسبه تجبد البواقي، صحيح، باش تعرف الباقي هذايا. par exemple 4 قوة 4، درت 4 قوة 4 بالاله الحاسبه، قسمتها على 7، قسمت لها على 7، العدد اللي يعطيهوني قبل الفاصلة نزيد نضربه وننقص له، تخرج البواقي. كاع نعرفوا نخدموا القسمة الاقليديه. صاي، باش نكتفوا بالبواقي. صح. دوك انا واحد فيكم يقول لي الدور شحال؟ الدور وين بدات تتكرر؟ كانت 1 4 2 1 4 2. هنايا الدور. لا لا، تقول لي الدور شحال؟ 1 2 2 3، اسمها الدور 3 k. علاش شيخ ما ديتش 2؟ هاي وين بدات تتغير؟ بدات تتغير هنا في الثلاثه، بدات تعاود تخرج لنا الاولى. C'est bon، 1 4 2، ومن بعد باش نعاود نتحصلت على 1 و4 لازم عند 3، اسمها الدور هو 3 k. صح، الدور هو 3 k. نديرو دوكا جدول، نديرو جدول شكون؟ بواقي. جدول البواقي واش فيه؟ هنا واش راح يكون فيه؟ واش راح يكون فيه؟ راح يكون n، وهنا راح نديرو 4 قوة n، 4 قوة n اللي عطاها هنا. هنا واش راح تكون؟ شحال عندي من خانه؟ الدور فيه 3، 3 k، دير 3 k زائد 0، 3 k زائد 1، 3 k زائد 2. ما كانش 3 k زائد 3، تحبس toujours قبله بدرجه. صح. دوك 3 k شحال باقي؟ واحد، deuxième 4، هذا 2. خدمنا الجدول تاع البواقي. دوك العدد اللي موراه واش قال لي؟ قال لي استنتج باقي القسمة الاقليديه للعدد a. دوك استنتاج واش قال لي؟ استنتاج باقي قسمه العدد، باقي القسمة للعدد واش؟ a على شحال؟ على 7. العدد a واش يساوي؟ العدد a يساوي 1100، 1446 اس 2976، ونزيدوا لها اس complet اس 1447، وعندي ثاني زائد 2026 اس 1447 اس 2026. هذا العدد كاع كيما اللي راكم تشوفوا فيه، واش راح ندير له؟ راح نعطي له الباقي تاعو على a، الباقي تاعو، القسمه تاعو على a، نعطي له الباقي تاعها شحال. صح. لو كان نبدا بهذه نخدمها وحده، ومن بعد نروح لهذه، ومن بعد نجمعهم في معادلة واحده. نبدا، قلنا 1000 و 1446 شحال الباقي تاعها؟ بترديد 7. قلنا شحال لقاوه؟ قلنا 4. كيف لقيناه 4؟ هذا قسمه هذا، ومن بعد سيد جبد الباقي كيما موالفين نخدمو. صاي، دوك هنا عندك 4. دوك الاس تاعك شحال؟ تقول لي الاس يا شيخ هو 2976. تقول لي شيخ نطلع هنا 2976؟ لا لا، هنا شيخ واش تقدر تكون؟ هنا كي كاينه 4 نستعملها، parce que على 4 عندي هنايا وراه قال لي اكتبها، عندي الجدول تاعها، عندي الجدول تاعها، ولا واحد ولا ناقص واحد. لقيت حاجة من غير هذوما، سي نقص ترديد، كي سي نقص ترديد تخرج لك، سي تنقص ترديد تخرج. صاي، دوكا انا واش عندي؟ عندي هنا 2976، نروح ندير 2600 او 2700، 2976 نقسمها على الدور. شحال راه الدور؟ الدور شحال راه 3. تسمى كتابه 2976 بدلالة الدور. كيف نكتبوها بدلالة الدور؟ نقسموها على الدور. كي نقسموها على الدور تعطينا 992، وهنا تعطينا 2976، والباقي حيعطينا zéro. تسمى 2976 واش تساوي؟ كي نكتبوها بدلالة الدور كيف نقولوا؟ نقولوا باللي هنا واش كاين؟ كاين ثلاثه، نعاودوا نكتبوا ثلاثه، هذا العدد نسموه k ونزيدوا له الباقي zéro. تسمى هذه complet شحال تساوي؟ 3 k. يبقى انت كي تجيب هذه لهنا واش تقول له؟ تقول له باللي 1446 اس 2976 هي 4 اس 7 يوافق 4 بترديد 7. دوك انت هنا ما تطلعش الاس هذايا هنا تقول لي وين نقدر نطلعه هنايا، بصح هنا ما تخليش هكا، لازم تكتب له الباقي الاخر، تكتبه بدلالة الترديد. بدلالة الترديد واش قلنا يولي؟ يولي 3 k. وهنا 4 قوة 3 k من الطابلو شحال هي؟ 4 قوة 3 k هاي لك من الجدول هي واحد. ça y est، donc خلاص رجلينا هذه خاوتي. دوكا est-ce que نكتفي بهذه؟ لا لا، تقول لي شيخ زيد نطلع اس واحد اخر. شيخ معليش، كي راهي واحد قلنا ناكسبتيو الواحد وناقص واحد وناكسبتيو اللي عندنا الطابلو تاعها، صح. دوك هنا واش تقول؟ تقول 1400 446، هنا دير 2976، واش تطلع لها الاس؟ 1447. وهذه واش تطلع لها الاس؟ 1447. وعدد اس مليار شحال؟ يقعد نفسه، واحد اس مليار يقعد نفسه. ça y est، هنا واش تقعد لي؟ واحد اس اي عدد يعطي لك واحد. ورد بالك اذا كانت ناقص واحد، اذا كانت ناقص واحد اس عدد زوجي يعطيك واحد، وناقص واحد اس عدد فردي تقعد ناقص واحد. طيب، وهذا العدد اللي تخليه هنا مستحيل يقعد سالب، مستحيل يكون كبير على 7، كبير على العدد اللي يكون هنا. ça y est، دوك شي هذه نسموها الاولى، نسموها الاولى. دوكا راح نخدموا ال deuxième. ال deuxième شنو هي؟ هي 2026. هاي دوكا نروحوا نخدموا ال deuxième. ال deuxième واش تساوي؟ تساوي 2026 الباقي تاعها على شحال؟ على 7. 2026 الباقي تاعها على 7 شحال تعطينا؟ تعطينا 3. الباقي تاعها 3، صح. est-ce que 3 نحتاجها انايا؟ لا لا، انا قلت لك تخرج لك واحد يا ناقص واحد يا الترديد. 2026 الباقي تاع 3 بترديد 7. دوك انا واش لازم ندير؟ واش لازم ندير صاحبي؟ قلنا حنايا لازم تخرج لي واحد يا ناقص واحد اللي عندي الطابلو تاعها. واش رايكم؟ عندي حق وكامل عندنا حق نقصوا الترديد. كي نقص الترديد، الترديد هي 7، 3 ناقص 7 يعطيني شحال؟ ناقص 4. راني خرجت الطابلو تاعي. دوكا الشيخ تقول لي est-ce que نحبس هنا؟ لا لا، بعقل. تقول لي شيخ ناقص 4 خلاص لقيتها، دوك نقدر نطلع الاس à l'aise وانا مهني. طلع 1447، تقول لي 2026 هنا اس 1447 وهنا ناقص واحد اس 1447. تقول لي الاس راه فردي ولا زوجي؟ الاس راه فردي ولا زوجي؟ تقول لي يا شيخ الاس راه فردي. إيه صح. والشيخ واش دخل الاس على فردي ولا زوجي؟ نسقسيك علاه، parce que ناقص الا كان الاس زوجي راح تروح، ولكن الاس فردي ما تروحش. دوك انا الاس واش به؟ راه فردي، 1447 فردي، تسمى الناقص تخرج لهنا وتقعد لي هديه. دوك هديه نروح ندير البواقي تاعها في ال tableau l'équipe. كيف نديرها؟ دوكا واش عندنا؟ عندنا 2026 تساوي 1447، وهنا شحال قلنا؟ قلنا ناقص 4، ناقص 4، ناقص ومن بعد 4 اس 1447، هنا ترديد 7، صح. دوك الباقي كيف نعرفوا انايا؟ دوك انت 4 اس 1447 لازم تكتب 1447 بدلالة الترديد. نكتب 1447 بدلالة واش؟ الترديد. دوك 1447 عشان نقسمها لازم l'équipe نقسمها على واش؟ l'équipe عشان نقسمها، نقسمها على 3. شحال تعطيني قسمه 3؟ تعطيني قسمة 3 l'équipe تعطيني 482، كي تعاود تضرب تعطيني 1446 والباقي واحد، اسمها 1447. واش تساوي؟ تساوي 3، وهذا واش نسموه؟ k ونزيدوا له واحد. تسمى كي تعاود تولي له تقول له 2026 1447 ناقص تخليها 4، الأس الجديد تاع شنو؟ واش يولي؟ يولي 3 k زائد واحد. OK، دوك من الجدول بصح الناقص تبقى. ناقص تبقى ناقص، ما عندها وين تروح. علاه ما عندها وين تروح؟ انا واش يهمني؟ تهمني هذه ناقص، parce que راني خرجتها هنا كي قلت له بلي الاس فردي ناقص تخرج والزوجين ناقص تروح. donc 4 قوة 3 k زائد 1، 4 قوة 3 k زائد 1 تعطيني 4. عاود قعدت نفسها هنا 2026، 1447. دوكا خاوتي واش لازم ندير؟ لازم نعاود نطلع اس جديد. وشنو هو الاس جديد هنا؟ 1447. هنا واش عندي؟ عندي ناقص 4، هو عندي اس 7. دوك الاس جديد تاعي شحال؟ شحال راه الاس جديد تاعي؟ الاس جديد اللي لازم نطلعوه، نطلع 2026. اتفاصات هنا لازم نطلع 2026. دوك نطلع هنا اس 2026 وهنا اس 2026. دوك هذه complet اس 2026، ها parce que تدخل عليهم كاع. دوك est-ce que ناقص تروح ولا ما تروحش؟ تروح، parce que الاس زوجي. واش تولي؟ تولي 2026، 1447، 2026، وهنا تولي 4 قوة 2026. علاه هنا؟ لان الاس وش به؟ الزوجي، ناقص تراح، كي ناقص تروح صحيح صح. دوكا هنا نكتب، دوكا نكتب واش؟ نكتب 2026 بدلالة واش؟ بدلالة الدور. تسمى 2026 بدلالة الدور عشان نقسمها، نقسمها l'équipe على 3 تعطيني 675، هنا تعطيني 2025، كي نقص تعطيني واحد صح. دوكا 2026 واش تساوي؟ تساوي 3 k زيدوا لها واحد. هذا نقراوها هكا، نقولوا 3 k زائد واحد صح. هي واش كانت عندي؟ كانت عندي 2026 اس 1447، وهنا عندي 2026، تولي هنا كانت 4، هنا 7، والاس شحال؟ 3 k زائد 3 k زائد 1. من الجدول شحال يعطيني؟ 2026 اس 1447، 2026 من الجدول شحال نقراها؟ 4 قوة 3 k زائد 1، 4 قوة 3 k زائد 1 هي 4 بالترديد 7. دوك شيخ لقيت هذه ولقيت هذه ولقيت هذه كلش. دوك شيخ ال a شحال؟ تقول لي شوف شو واش تقول لي؟ يا شو شيخ عندك a، دوك كيف تعرف الباقي تاع a؟ تقول لي شيخ هذه شحال لقيتها؟ شحال لقيت الباقي تاعها؟ تقول لي الباقي تاعها يا شيخ هذه شحال لقيتو وراني خادمو؟ الاولى تقول لي الباقي تاعها واحد، OK. وال deuxième الباقي تاعها شحال؟ ما مضروبة حتى في عدد، وكان مضروبة في اثنين نضرب في اثنين هنا، ما مضروبة حتى في عدد. والباقي تاع هذه جديدة شحال لقيتو؟ لقيتو 4 بترديد 7. سما a شحال يعطي لك؟ يعطي لك خاوتي 5 بترديد 7. نروحوا السؤال اللي موراه. bon، السؤال اللي موراه دوكا واش قالنا؟ قالنا عين قيمة n حتى يكون المعادلة هذيك توافق 0 بترديد 7. واش قال لي؟ قال لي عين n حتى يكون واش يكون؟ يكون 1446 هو 3 n زائد 1 في n مربع ناقص 2 في 2026 قوة 6 n يوافق 0 بترديد 7. شوف صاحبي، دوك هنايا لازم انا l'objectif تاعي نلقى قيمة n شحال صح. شو واش دير؟ سهل، نبدا نخدم كل وحده وحده باش ما تقلقش. نبداو بالعفسه الاولى، نخدموا هذه وحده، من بعد ما راهوش نزيدو نخدموا هذه واحد، هادو ما كان لا تخدمهم، parce que هنا انا ضربنا هنا، شوف هنا ضربنا في n مربع، وهنا ناقص 2 ضربناها في هذه. c'est bon صح. دوك فيهم نخدموا، نبداو 1446 شحال توافق بترديد 7؟ درناها مما سبق. شحال عطاتنا بترديد 7؟ تعطينا 4 بترديد 7. خلاص، 4 قلنا عندنا في الجدول تاعها، soit 1 soit 4 soit ناقص 4 soit ناقص 1، l'essentiel ما تختلفش على هادو. ما لقينا عفسه bizarre نقصوا الترديد. صاي، عطاتنا 4. دوكا 4 واش لازم نطلعوا لها الاس؟ شحال هو كاتب لك الاس؟ 3 n زائد 1. اسمع، هنا واش لازم نطلع؟ 3 n زائد 1. كاينه ما كاش؟ ياك هنا مكتوبة 3 n زائد 1، تسمى هذه تطلع على 3 n زائد 1. كي طلع على 3 n زائد 1، لو كان نقراوها من طابلو شحال تعطينا؟ من طابلو تاع مقبل، من الجدول نلقاوها شحال؟ نلقاوها 4 صح. دوك لقيتها 4، كملت الاولى ما كملتهاش؟ روحوا لل deuxième. ال deuxième واش عندي؟ هاي ال deuxième واش عندي؟ هاي ال deuxième عندي 2026. لا لا، كاين 2026 صح. 2026 هذه واش ندير لها؟ الاس من الفوق. قبل ما ندير لها الاس راح نشوفوا الباقي تاعها. صح، الباقي تاعها على 7 شحال؟ 2026 الباقي تاعها على 7 هو 3. هنا 3. Est-ce que عندي طابلو تاعها؟ لا لا. Est-ce que خرجت لي واحد؟ لا لا. Est-ce que ناقص واحد؟ نقص لها الترديد directement. صح، شوف 2026 عندك 3 يا ودي، نقص لها ترديد بلا ما تشوف، عينيك مغمضين. عندك الحق، نقص ترديد شحال تعطيك؟ تعطيك ناقص 4. كاينه ما كاش؟ كاينه. هايلة خاوتي، هايله، رانا جايبينها bien bien bien. تبع معايا مليح. دوكا 2026 توافق ناقص 4 بترديد 7. موراها واش نلقاو؟ لقينا complet، خلاص تحصلنا على. دوك نطلعوا الاس، نطلعوا هنا 2026 نديروا قوة 6 n. هنا واش نديروا؟ ناقص 4 قوة 6 n. ياك هنا قلت لكم ركزوا على حاجه، الا كل اس زوجي ناقص تروح، الا كان اس فردي ناقص ما تروحش. هنا 6 n عدد واش به؟ زوجي، باين بلي عدد زوجي مهما تكون ال n. Imaginez كان n كانت واحد، واحد في 6 6، n كانت زوج، جوج في 6 12، 3، 3 في 6، كاع toujours يعطيك عدد زوجي. Ça y est، تسمى واش تولي لي؟ تولي 2026 قوة 6 n، وهنا تعطيك 4 قوة 6 n. علاش شيخ؟ دوك هنا الناقص راحت parce que الاس زوجي، تسمى الناقص تروح، ناقص تروح. مور ما الناقص راحت l'équipe تريڨلينا. دوك 4 قوة 6 n، 4 قوة 6 n من الطابلو شحال عندنا؟ Normalement ما عندناش 6 n. تكزيستي 6 n؟ ما تكزيستيش. حنا عندي الدور لقيناه 3. الدور هو شحال؟ الدور هو 3 k. تسمى ما نقدرش نقرا من الطابلو، لا لا، نقرا من الجدول. اي باش واش تولي تقرا؟ اكتب هكايا، دير قوة 6 n، عندك الربعه قوة 6 n. شوف كيف تريڨليها، دير لها عفسه شابه. تقول لي واش؟ قول لي يا شيخ نخرج 3، واش تريح لي؟ تريح لي 2 n، كي تنشر تعطيك 6 n. صح، هذا الجديد يا سميه عدد اللي حبيت يا ودي، سميه m، سميه واش حبيت. واش رايك نسميه k؟ هايلة استاذ. صح، دوكا 4 قوة 3 k شحال يعطيني؟ 4 قوة 3 k من الجدول شحال؟ واحد، واحد. هذه من الجدول. Ça y est، دوك شيخ لقيت هذه ولقيت هذه، ايا نعوض. مع الاول واش كانت عندي؟ كانت عندي 1446 قوة 3 n زائد 1 مضروبة في n مربع، نقصوا الى 2 في 2026 قوة 6 n توافق صفر بترديد شحال؟ 7. صح، نحتاجك تعوض هذه. هذه شحال لقيتها انت؟ هذه لقيناها احنا شحال لقيناها l'équipe؟ وراهي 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 وراهي، لقيناها 4، 4 بترديد 7. لقيناها 4، بعد نضربوها في n مربع. صح، ومن بعد عندي دوك انا شحال لقينا؟ انا كانت عندي n مربع، دوك كانت عندي ناقص 2. ال deuxième شحال لقيناها؟ ركزوا معايا مليح خاوتي. ال deuxième واش لقينا؟ ال deuxième راهي هنا، هاي ليك هاي ليك هاي ليك هاي ليك هاي ليك هاي ليك، لقيناها واحد. هذه ال deuxième لقيتها واحد، تسمى تقول لي في واحد ومن بعد هنا صفر بترديد 7. ومن بعد شيخ هنا واش دير؟ تعطيك 4 n مربع، ومن بعد هنا تعطي لك ناقص 2 يوافق صفر بترديد 7. ومن بعد 4 n مربع réglيها هنا، 2 كي تديها من هنا تروح 2 بترديد 7. دوك هنايا، دوك هنا ناقص 2 في واحد ناقص 2، كي تروح من لهيه تولي 2. صح، دوكا واش لازم نديرو؟ دوكا انا عندي حاجه، انا الربعه هذه كيف نجبدها؟ كاينه طريقه spéciale تاعي، نسميها spéciale تاعي، معليش والله. شو واش دير؟ تقول لي هذه تعطيني زوج. واش تعطيك؟ تعطيك زوج. واش تعطيك؟ تعطيك زوج. صح، الاولى شنو؟ الاولى عاود كتب لي، عطاها لك، معليش والله غير فكرة بزاف شابه. ال deuxième واش دير؟ ندير اللي عندي انايا. وشنو هي اللي عندي انايا؟ عندي انا 7. تشوف هذا اللي هنا، اكتبه هنا كيما راه، اكتبه كيما راه ودير صفر بترديد 7. هذه زدها من عندك toujours. لقيت هنا 8، دير 8 n مربع يساوي صفر بترديد 8. هذه تزيدها من عندك. شيخ par exemple لقيت هنا 9، 9 n مربع يساوي صفر بترديد 9. 10، 10 n مربع يساوي صفر بترديد 10. لقيت par exemple هنا 5 n وهنا 9، تسمى 9 n يوافق صفر بترديد شحال؟ 9. L'essentiel تعاود تكتب هذه هنا وهنا وهنا، toujours دير zéro. على l'objectif تاعي شيخ باش نسيي بين هذه وهذه، وحده نضربها في عدد، وحده في نضربها في عدد، ومن بعد نجمع. صح، دوك نسقسيك. Parce que هنا عندي 5 n، هنا 9 n، Parce que علاه؟ Parce que 4 ما تقدرش تقسمها على 7. لو كان كانت 8، 8 نقسم غير 8، 8 على 7 تعطيني 1، بصح حنا 4 ما تقدرش تقسمها على 7. واش دير؟ شو واش دير؟ قلنا كون هذه الجديده، ومن بعد واش تقول لي؟ تقول لي هذه نضربها في 8. بضرب في 8 نجد واش تولي لي؟ لا، عفوا، بالضرب في 2. بالضرب في 2 نجد شو تولي؟ كي نضربوا في 2 تعطيني 8 n مربع، وهنا تولي 4 بترديد 7. كاينه؟ ما كاش؟ كاينه. ال deuxième ما تضربها حتى في عفسه، خلاص تخليها هذه تريح هكا. دوك تقول لي شيخ واش ندير؟ باينه. لا، عفوا، تقول لي بالضرب هنا، بالضرب في ناقص 1 واش تولي؟ هنا ناقص 7 وهنا ناقص 0، قد ناقص 0. دوكا قل لي خويا العزيز بالجمع، بالجمع وهنيني. صح، 8 n مربع نجمعوه، صح، وال deuxième 4 نجمعوه، شحال عطاتني؟ n مربع واش تساوي؟ واش توافق؟ توافق 4 بترديد 7. وإذا لقيت هنا عدد سالب لازم toujours ترجعوا عدد موجب، تسمى زيد له الترديد هكا l'équipe، c'est bon. ال n يقدر يكون عنده جوج قيمات. وشنو هي زوج قيم هذه؟ صح، القيمة الاولى وشنو هي؟ يقدر يدي 2. علاه؟ Parce que 2 مربع تعطينا 4. واش يقدر يدي ثاني؟ يقدر يدي ثاني ناقص 2، صح. دوك هذه خلاص تشيكيناها، هذه ça y est. دوك هذه قعدنا فيها اشكال. وشنو هو الاشكال تاع هذه؟ الاشكال تاع هذه انه ما ندوش عدد بالسالب، نرجعوه عدد موجب. تسمى واش نديرو؟ نزيدو الترديد. كي راح نزيدو الترديد n واش حيعطينا؟ راح يوافق 5 بترديد 7. ومن بعد ال résultat final شكون هي؟ راح ندو هادي bien sûr وندو تاني هادية. تسمى قيم n الاول واش راح يكون؟ راح يكون 7 k زائد 2، ولا تاني n واش راح يكون؟ راح يكون 7 k زائد 5. السؤال المطلوب مني دوكا واش قال لي؟ قال لي ايجاد واش من ثنائيه؟ عطاني واحد الثنائية قال لي لقاها x y، حيث اعطاني شرط. وشنو هو الشرط؟ قال لي باللي 2026 قوة 2 x ناقص 1446 أس y توافق 0 بترديد 7. انا هنا واش ندير؟ نروح نخدم كل حاجة وحدها l'équipe. نخدم، نبدا 2026، نبدا 2026، الباقي تاع l'équipe على 7 شحال تعطينا؟ يقولوا لي بزاف عباد شيخ تعطينا شحال؟ تعطيني 3. نقول لك انا واش قلت لك؟ قلت لك تخدم باش تخدم بواحد ولا بناقص واحد ولا بهذاك اللي خدمت له الطابلو. وانا اللي خدمنا له الطابلو شحال؟ شكون اللي خدمنا له الطابلو؟ هو 4، صح. دوك واش ندير؟ نقص الترديد. كي نقص الترديد شحال تعطيني l'équipe؟ 2026 واش تولي؟ توافق ناقص 4 ترديد 7. دوك هذه هي الاولى لقيتها، صح. دوك شيخ واش نطلع لها؟ نطلع لها deuxième 2 قوة x. تسمى هنا تاني واش تطلع لها؟ 2 قوة x، صح. كي راح تطلع لها 2 قوة x واش راح تولي لك؟ واش راح تولي لك؟ منا راح تعطي لك، est-ce que انت عندك، عفوا، est-ce que انت عندك x هنا؟ Est-ce que عندك x؟ Oui، عندك x من السابق، صح. بصح تقول لي مادام الناقص هذا يروح ولا ما يروح؟ تقول لي مادام الزوج يروح، واش يعطيك؟ يعطيك 4 بترديد 7، صح. وهنا 2 x تريح اس 2 x. الحبسة اللي راحت شيخ راح الناقص parce que الاس زوجي، parce que هذا زوجي، صح. دوك العفسة اللي موراها واش نروحو نديرو استاذ؟ سهل. شو واش نروح نديرو؟ نروح نعوضو بقيمة x. انا عندي 2026 2 x. كاين عباد بزاف راح يقولوا لي نعوضو بقيمة x، صح. هنا في الحالة هذه لو كان نعوض بقيمة x هذه راح تروح. انا على بالي بلي راح تروح، انا على بالي راح تروح. هي في حالات واحدة اخرين نعوض. انا هنايا لو كان نعوض بقيمة x راح تخرج لي. تقول لي شيخ بصح راهي 2 ما نقدرش نقراها من الطابلو، تضرب في القيمة تاع x. اصبر نشوف القيمة تاع x شحال. القيمة تاع x هاي لك. القيمة تاع x شحال؟ x عمبك شحال يساوي l'équipe؟ يساوي 399 k زائد 6. L'équipe لو كان نعوضوا هذا في بلاصة ال x هنا عمبكم بلي نقدروا نجبدوا 3 عامل مشترك. نقدروا نجبدوا 3 عامل مشترك. Eh ben كي نقدروا نجبدوا 3 عامل مشترك سما هذه complet راح تروح، راح تعطينا قيمة نقراوها من الطابلو. وراه هذه راح تعطينا قيمة نقراوها من الطابلو. كي راح نقراوها من الطابلو راح تروح. واش راح تقعد؟ واش راح تقعد l'équipe؟ راح تقعد غير هذه، وهذه ما راحش تروح. ومن بعد تصعب لك تجبد ال k. C'est bon؟ صح، حنا دوكا واش راح نجبد؟ ما راح تجبد x و y، راح تجبد k، من بعد تعوضهم في الثنائية القديمة باش تلقى ثنائية جديدة تاعك. شو واش دير؟ تاخذ راي، خلي هذه هاكا، روح زيد جيب ال deuxième. Bon، نشوفوا ال y شحال القيمة تاعها. ال y هي 320 k زائد 1، صح؟ واش راح تجيب؟ راح تجيب 1446. شحال توافق بترديد 7؟ تقول لي شيخ 4، عفوا، تقول لي 4، صح. ومن بعد استاذ طلع على اس y. لا لا، طلع على اس y. ها هنا تولي 4 اس y، صح استاذ؟ مليحة هكا، انتك رانا bien، صح. تقول لي روح نعوضو. وين نروح نعوض؟ نعوضو في العلاقة تاعنا. العلاقة تاعنا واش تولي لي؟ هنا نقولوا نعوض. كي نعوض في العلاقة تاعنا l'équipe، واش راح تعطينا؟ واش راح تعطينا كي راح نعوضو في العلاقة تاعنا؟ كي راح نعوضو في العلاقة تاعنا راح تعطينا كل قيمة نعوضوها بالقيمة تاعها. L'équipe هنا واش راح تولي لي؟ راح تولي l'équipe وراني هنا 2026 اس 2 x. شحال نعوضوها؟ راح نعوضوها ب 4 قوة 2 x، وال deuxième شحال نعوضوها؟ راح نعوضوها ب 4 قوة y. شو واش دير؟ خلي 4 قوة 2 x منا ودير 4 قوة y منا، صح استاذ؟ حبيت سيسي يخدم ب la méthode الاولى، est-ce que تقدر تخرجها. كاين التمرين اللي موراه نقدروا نخدموا ب la méthode ديك، نعوضوا نخرجوها، بصح انا خدمت بالطريقة الاولى ما خرجتنيش. حبيت سيسي وحدك، ça y est. دوكا l'équipe هنا واش راح نديرو؟ عندنا هنا 4 وهنا 4 وهنا عندي 2 x وعندي y. كاين واحد راح يطابق. لا لا خويا، ما طابقش. شو تقول لي؟ تقول لي هذا هو 4 اس n وهذا هو 4 اس n، شغل عندهم n من الفوق. تقول لي دور، تبعني، دور 4 أس n على 7 هو شحال؟ 3، ياك؟ في الطابلو من الجدول تاع السابق واش درنا؟ 4 قوة n، الاخر الدور تاعها لقيناه هو 3 k، هو 3. لا لا، صح. دوك واش تروح دير؟ تكري هنا 3 اللي هي الدور تاعك تاع 4، parce que الشرط هنا لازم تكون هنا 4 وهنا 4، من الزوج 4 4، صح. هنا واش راح دير؟ راح تهبط هذايا تحطه هنايا والهيه تحط هذه. ومن بعد شيخ est-ce que نخليها هكا؟ لا لا، واش ندير؟ نعوض، صح. نروح نعوضوا ال k شحال؟ واللي هو 399 k زائد 6. واش يساوي ال y؟ شحال هو؟ 320 k زائد 1 بترديد 3. كي راح ننشط نحكم اثنين تاعي نضربها في 399، راح تعطيني شحال؟ راح تعطيني 798 k، وهذه تعطيني 12، وال côté اللي من واش يعطيني؟ يقع 320 k زائد 1 بترديد 3. فهمت على ولا ترديد 3؟ Parce que الدور تاع هنا مادام 4 قوة n وهنا 4 قوة n، اسمى الدور تاع 4 قوة n هو 3، ça y est. سما هنا نقدروا نعوضوا ب3 وهادوما الاسس نهبطوهم، ça y est l'équipe. دوكا واش عندنا؟ عندنا 798 k نقصوا لها 320 k، وهنا عندي واحد، واش نقص لها؟ نقص لها 12، صح. دوكا هذه نروحوا نخدموها. عندنا 798 ناقص 320 راح تعطينا 478 k، وهنا واش راح تعطينا؟ ناقص 11 بترديد 3، صح. دوك نروحو نديرو الباقي تاع هذه على هذه، صح. نروحو نقسموها على 3، نشوفوا الباقي تاعها. الباقي تاعها شحال عطانا؟ عطانا واحد. خدمت الباقي تاع هذه عطاني واحد، صح. دوك 11 ما تخمكش الناقص، انت الناقص خليها. شوف الباقي تاع 11، صح. 11 تقسيم 3، نشوفوا الباقي تاعها شحال تعطيني؟ تعطينا زوج. دوكا عطاتنا زوج. انت ما يهمكش تروح تشوف هذه ومن بعد تريقلي الناقص، ناقص تخليها، ناقص تخليها. دوكا l'équipe واش راح ندير؟ راح ندير نزيد الترديد. شو كي نزيد الترديد؟ ناقص 3 نزيد الترديد 3، شحال يعطيني ال k؟ ال k يساوي واحد بترديد 3. تسمى ال k وشنو هو؟ هو 3 k فتحة زائد واحد. ديك هذيك ما نقراوها، هذا في عدد نزيدوا له هذا، صح. دوكا هادو راح نعوضوهم. تعوض قيمة k، تعوض في الحلول. وش من الحلول السابقة؟ أعطيني الحلول السابقة، شكون هما ال x؟ ال x واش تولي؟ تولي 399. ال k شحال لقيناه؟ 3 k فتحة زائد واحد زائد 6. حكمنا هذا ال k القديمة. عوضناها بال K اللي تحقق لي الشرط، صح. دوكا واش راح ندير؟ ندير 399 نضربها في 3، شحال تعطينا؟ 1197 K فتحه. ودوكا واش نديرو؟ 399 نزيدو لها 6 تعطينا شحال؟ زائد 405، وهذا هو l'équipe ال X. هاي نروح نشوفوا دوك ال Y. ال Y واش عندي؟ عندي 320، ال K تاعنا شحال؟ راه 3 K فتحه زائد 1، ونزيدو له هنا 1. Y واش يساوي؟ 320، 320 في 3 شحال تعطينا؟ 960 K فتحه، و320 نزيدو لها 1 تعطينا 321، وهذا هو ال Y تاعنا. تسمى l'équipe باختصار ال X Y K فتحه، K فتحه، ونلقى لي حل K فتحه تسمى ينتمي ل Z، صح. دوكا l'équipe الحل الاول واش يخرج لي؟ 1179 K فتحه زائد 405، والحل ال deuxième 960 K فتحه زائد 321. انتهى التمرين. partagez هذا الفيديو مع اصحابك. ربي يوفقنا ويوفق الجميع، والسلام عليكم.